السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني، اليوم راح نجي الفرق بين الدجاج اللي بالارض، فرق الوزن، وبالقفاص. تمام شباب، راح نسوي فيديو قصير. حياكم الله متابعينا. هاي خمسة. تمام، بسرعة بسرعة بسرعة. خلي هاي بيد حذيفة، بيد حذيفة، بيد حذيفة، بسرعة. تمام، الفيديو يطول. تمام، هسه نوزن يا شباب ونشوف الفرق. طبعا الميزان مصفر ان شاء الله. حط، بسم الله. اخواني، هذا امامكم الوزن 103، 103. رجع بسرعة خلود. هاي احنا راح نشيل من القفاص خمسة طيور لنقارن بينها وبين اللي بالارض. يلا خالد، يلا يلا. اخواني، اليوم الفرق 100 جرام. الامور جيده، في اكثر شباب.